سلام، مرحبا بكم في الفيديو تاع اليوم. الفيديو تاع اليوم راح نهضر لكم على un site très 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 intéressant بزاف. هذا le site c'est un site français. اول حاجة لازم تعرفوها باللي c'est un site français اسمه Beauté Privée، ما يبعثش directement للجزائر، يعني لازمكم ديروا la livraison في la France ومن بعد تبعثوها كالعادة كيما نستعمل انا، نستعمل لحد الساعة نستعمل ارسل لي، تبعثوها الارسل لي وتعاودوا تجيبوها l'Algérie. علاه je vous propose هاد le site؟ C'est un site très intéressant بالنسبة للبنات اللي حابين يشرو des produits de marque، يعني des produits يكونوا de marque. على بالكم الحاجة اللي de marque en général غالية. Eh ben هاد le site واش يدير؟ يدير des ventes privées، يعني ماشي كي تدخلوا تحوسوا على le nom هذاك ديما تلقاوه، يعني كل مرة يجيب سلعه مخالفه، يعني كل مرة يجيب des produits de marque، كل مرة حاجه، des fois L'Oréal، des fois Nuxe، des fois par exemple كيما راكم تشوفوا لهنا في المكياج The Balm، معروفة هذه بزاف marque de maquillage. يجيب les parfums، يعني دوك نعطيكم en général واش يجيب: les produits cosmétiques، crème solaire، les parfums، les ال maquillage de marque. يجيب par exemple les brosses électriques pour les cheveux. كيما راكم تشوفوا à peu près تقدروا تدخلوا، نخلي لكم le lien لتحت وتدوا عليه نظره. Je vais vous présenter le site. كيما راكم تشوفوا يجيب ثاني les gaines de marque. L'essentiel كي نقول لكم de marque، c'est des trucs fabriqués en France ولا en Italie ولا en Allemagne، سما حوايج de marque ماكمش رايحين تلقاوهم، يعني في العادة ما تلقاوهمش لهنا en Algérie، ولا حتى اذا لقيتوهم تلقاوهم ب des prix زايدين بزاف. انا كي درت حسابي لقيت باللي كي نشري منه ونزيد له à peu près le prix de livraison قادر يجيني، bon، قادر يجيني قل من les prix تاع لهنا، كيما قادر يجيني presque يقرب ال prix تاع لهنا. Mais l'essentiel اني نكون شريت حاجة de marque من un site de confiance، من يعني ماهيش contrefaçon. كيما على بالكم دركا ولاو بزاف les sites كيما par exemple The Balm هذه كاين بزاف contrefaçon. Alors كيفاش لهنا في الجزائر حتعرفي باللي c'est une contrefaçon ولا c'est la marque؟ قادرين تتكلحوا. Alors je préfère نشريها من هنا. انا le site هذا راني درت منه commande، مازال ما لحقتنيش، بربي ان شاء الله حندير لكم عليها فيديو كي تلحقني، نعطيكم تشوفوا à peu près l'idée على الحوايج اللي شريتهم و les prix ونديروا une comparaison. دوك راح نعرفكم الساعة ب le site. Le site هذا حنخلي لكم le lien تحت la vidéo، parce que علاه de préférence انكم تدخلوا من le lien اللي نخليه لكم. Le lien هذاك اللي راح تنسكريو به، يعني كي تدخلوا يعطيكم un bon de réduction de 5 euros، un bon de réduction de 5 اورو. يعني مش اي site راح يعطيك من اول نهار تنسكري 5 euros de réduction، يعني c'est très très intéressant. وعنده كيما les sites كامل عنده une certaine somme، je pense تاع 25 29 اورو ولا 25 اورو، كي تلحقيها دير لك la livraison gratuite. Les prix تاعو علاش il est très intéressant؟ Les prix تاعو des fois كيما دوكا رانا في la période تاع la Saint-Valentin عندكم des réductions هايلين، غير profitez من هذا le site. بالنسبة للبنات par exemple اللي راهم دوكا كومونديو من Shein باش تلحقهم عند ارسل لي ويجيبوها، eh ben تقدروا تكومونديو quelques trucs parce que يجوكم خفاف، parce que les produits cosmétiques يجو خفاف، سما مش راح يزيدوكم بزاف في الوزن et en même temps سما ما راكمش رايحين تزيدوا بزاف le prix de livraison، وراح تربحوا le produit اللي يكون déjà de base منقصينو في le prix. نعطيكم exemple كيما هنا حندخل لكم كيما راكم تشوفوا. حبيت نقول لكم حاجة برك، هذو les produits ما تلقاوهمش كيما نقولوا ديما. Par exemple اليوم راهم حطوا Nuxe. Nuxe هذه elle est disponible حتى le 10 février. Le 10 فيفريي ينحو Nuxe يجيبوا marque واحدة اخرى. Vous voyez، هما chaque jour يحطوا des marques جدد. L'essentiel عندكم la barre de recherche هنا الفوق، تكتبوا اي حاجة حبيتوها، بالك le produit اللي تحوسوا عليه راكم تلقاوه disponible. لهنا عندكم ثاني كما راكم تشوفوا، يا تدخلوا direct les ventes privées يا تخيروا par catégorie. Par catégorie par exemple شوفوا كيفاه عندكم braderie، عندكم parfum، capillaire، عندكم les brosses électriques، عندهم ثاني la marque Babyliss، les soins visage، le maquillage، des produits à moins de 10 euros، des idées de cadeaux. عندهم حتى les produits bio بالنسبة minceur et détox، بالنسبة minceur des produits bio. عندهم l'essentiel حوايج بزاف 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 qui nous intéressent nous les femmes beaucoup plus et même les hommes. Ce qui est ثاني intéressant, c'est les prix تاع les parfums. تلقاو des parfums, c'est des parfums originaux français وكاين de marque, يعني ما يجيبوش ديما ديما les marques connues, mais يجيبو كيما la marque Mauboussin اللي هي une marque très connue, تلقاوها à des prix, pardon, abordables. L'essentiel هنا كيما تعرفوا كيما les sites كامل. دوكا راح نروح انايا نعاود نرجع لهنا, نرجع la page d'accueil وندخل ال Nuxe باش نوريكم les produits. Par exemple انا راح ندير tous les soins, يعني les produits, pardon, حندير les produits اللي كاينين كامل. Voilà, كيما راكم تشوفوا هذه l'huile prodigieuse de Nuxe راهي الاولى. هذه c'est reconnu باللي معروفة بزاف وهايله هايله, انا وحده من الناس نستعملها. Elle est pour le corps et le visage. هذه تاع 100 مليلتر راهي 19.90 اورو, يعني تقريبا لهنا 400 الف. لهنا 100 millilitres je pense تتباع كاش 450 ولا 600, je sais pas. شوفوا نتوما على حسب. كيما هنا ما مش دايرين réduction كبيره, دايرين فيها غير 20%, mais الفايدة نتوما en général روحوا les produits مديرين par exemple كيما هنا 50%, 50% عاطينكم ديو تاع gel douche ب 6.90 اورو. كيما لهنا نزيدو نهبطو نشوفو des produits, par exemple هذه moins 50%. هنا هذا eau délassante. عندكم les coffrets, كيما ال coffret هذا. Les coffrets en général يكونوا les prix تاعهم ملاح, parce que هنا en Algérie les coffrets يبيعوهم ديما غاليين, malgré هما يديروهم les coffrets الاساس تاعهم باش يتباعوا moins cher. نعطيكم exemple على coffret اللي هو très intéressant. دوكا نشوفو parce que شفتو قبيل, c'est un coffret intéressant parce que راهو الحق الصيف, اللي هو le coffret هذا ولا les coffrets تاع les parfums ولا les brumes parfumées تاع Nuxe. Par exemple le coffret هذا, le coffret هذا راح تلقاو فيه عندي ويعطوكم ال détail. كي تدخلوا يعطوكم فيه ال détail. قال لكم تلقاو فيه une crème de visage haute protection 50 SPF 50 وتلقاو فيه un lait fraîcheur après soleil visage et corps. Eh ben كي يجينا الصيف واش نحتاجو؟ نحتاجو une crème solaire. هنا عندكم la crème solaire Nuxe و SPF يعني قوي من كبير 50, وتلقاو فيه une crème après soleil, يعني après ما تتعرضوا للشمس ويبقاو لكم هذوك les taches, eh ben vous vous protégez ولا vous pour apaiser votre peau, يعني باش تنقص لكم التهيج تاع ال peau من الشمس, surtout مع le bronzage. Eh ben c'est un duo très intéressant parce que ال prix تاعو كان دايرين فيه تقريبا 50%. تلقاوه يعني ب le prix راهو à peu près يجي 200 هكاك و20 ولا حاجة كيما هكا, 220 كيما هذا. هذا un coffret لهنا en Algérie تلقاوه certainement في 4000 دينار et plus, parce que انا وحده من الناس نحب بزاف بزاف ونكونسيكم ب les produits Nuxe, ils sont vraiment efficaces. هذا exemple. نعاودو نرجعو ثاني باش نزيد نوري لكم The Balm. C'est connu la marque هذه, c'est une marque اللي هي شوية غاليه. Tous les produits ثاني باش تشوفوهم كامل. Voilà, شوفوا مديري لكم des prix à moins 40%. اني قلت لكم في ال début بلي هذا c'est un site de marque, يعني تلقاو فيه des produits originaux français ولا par exemple américains ولا l'essentiel, parce que je pense The Balm هذه c'est américain. سما c'est des produits déjà à base يكونوا chers, هما يكونوا غاليين. هادو les ventes privées حيسمحوا لكم انكم تشرو des produits moins chers, يعني كيما راكم تشوفوا منقصين 40%, 30%, بزاف. والحاجة ال plus intéressante اللي عجبتني في le site انه كي تشرو par exemple كي تدخلوا ما تلقاوش marque واحده, ماشي كيما تدخلوا par exemple site تلقاو فيه une seule marque. مثلا تدخلوا site يبيع غير la marque par exemple Nuxe, تدخلوا لل site تاع Nuxe تلقاو غير Nuxe, تشرو غير Nuxe وتخرجوا منه. Mais هذا le site فيه قداه marques, ما تشرو شحال من حاجه, تشرو produits cosmétiques, تشرو des compléments alimentaires يعني اللي تشربوهم على جال par exemple les cheveux, تشرو des brosses électriques. L'essentiel كي تسمى تشروهم كامل سما يسمح هذا منوع كيما نقولوا. كي اللي دخلتو, نعطيكم exemple, دخلتو supérette كبيرة فيها plusieurs produits, يعني مش غير ما دخلتوش cosmétique, mais plutôt دخلتو une supérette اللي فيها الحوايج اللي تحتاجوهم كامل. C'est très très intéressant. فيه les appareils كيما راكم تشوفوا هنا, هذو des masseurs rechargeables, هذو masseurs راكم تشوفوا الاولين, وهذه اللي هنا derma roller ياخي معروفه. نعاود نزيد نوري لكم d'autres. نوريكم à peu près les produits intéressants. فيه les parfums، شوفوا عندكم à tous les prix، يعني تلقاو abordable كيما هذا، كيما pardon، اللي حابين البنات يشرو Victoria's Secret، اللي حابين يشرو Victoria's Secret، je sais pas دوكا les prix تاعهم en Algérie، mais على بالي à peu près les brumes كانوا يديروا من قبل 350 الف. وهذو كيما راكم تشوفوا سما original. هذا ال site مش راح يبيع لكم contrefaçon parce que هما ما عندهمش l'autorisation. كيما راكم تشوفوا c'est des produits originaux، يعني كيما هذه راهم دايرين فيها 34، سما تسقام لكم لهنا في الجزائر يبيعوها 350، هنا راح تسقام لكم à peu près 240، سما presque différence تاع 1000 دينار كامله، وحاجه مليحة بزاف. en plus كي قلت لكم كي تسجلوا ب le lien اللي نخليه لكم حتدو 5 euros de bon de réduction، يعني راكم رابحين déjà 5 euros، d'accord. راكم تشوفوا لهنا هذو كامل Victoria's Secret، عندهم les bougies، des parfums كيما هذا، c'est un bon parfum de marque Diane Castel، مديرين فيه 70% de réduction بالنسبة للناس اللي تحب ريحه العود، اللي يحبوا par exemple هم عندهم des parfums يعني كيما نقولوا de moins cher، يعني les parfums simples moins chers، ماهمش بالك connus بزاف، بصح puisque c'est fabriqué en France، la France elle est connue par ses parfums. et ben كيما هذا par exemple il coûte 4 اورو، منقصين فيه 73 اورو، 4 اورو اللي هي 80 الف. un parfum français 80 الف ما تلقاوهاش je pense لهنا en Algérie. نزيدو نرجعو، y a beaucoup beaucoup de choix. voilà كيما راكم تشوفوا، voilà un autre parfum كيما هذا de la marque Georges Rech، je connais pas la marque، musc poudré، راكم تلقاو مكتوب best-seller، سما هذوما احسن المبيعات. هكا توريونتيو رواحكم. اذا ما عرفتوش البارفان تقدروا تهزوا كيما هذا، c'est le parfum Mauboussin، هذا ني حابة بزاف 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 نشريه. شوفوا منقصين فيه، كان يدير 83 اورو، كان يدير 83 euros، imagine نقصو حتى ل 26 اورو. يعني نتوما هاد le parfum les Mauboussin، انا نعرف ناس كانوا يجوا من فرنسا يجيبوهم كابا، يجيبوهم من مليون وطلع، كيما Mauboussin يبيعوه مليون 500 مليون، نتيا راح تشريه à peu près قيمة 500 الف، يعني بالك le tiers du prix. en plus دوكا ما عادوش كاين اللي يجيبوا الكابا، alors c'est la seule solution اللي راح تسمح لنا ان نشرو كيما حبينا. يعني انا j'ai pas besoin، خلاص ما نحتاجش الناس اللي بالكابا puisque j'ai trouvé كيفاش نشري واش حبيت انا، en plus avec des prix de réduction. تسمى نلقى les bons. راني ديما خي نقول لكم لازم تشرو avec des bons de réduction. انا خليت لكم le lien اللي راح يخلي لكم باش كي تسجلوا تدو 5 euros de bon de réduction، اللي هي حاجة très intéressante. ها هو un autre parfum، تلقاو le choix de parfums على حساب دراهمكم، كيما هذا Eleganza eau de parfum. اذا ما عرفتوش تدخلوا، ما عرفتوش ريحه البارفان، راهم يكتبوا لكم لتحت les 3 notes. dans un parfum كاين 3 notes، اللي هي la note de tête، يعني الريحة اللي تجيكم الاولى في الاول، كاين la note de cœur، الريحة اللي تجي من بعدها، وكاين note de fond اللي هي راح تقعد، هذيك اللي راح تقعد في الاخر. كيما هذا c'est un parfum يبان intéressant، كي تقراوه في الاول تشموا ال fraise بال bergamote، في الثاني راح تشموا jasmin fleur d'oranger، وفي الاخر سما الريحة اللي راح تقعد فيكم. بالنسبة للناس اللي يحبوا كيما انا la vanille، patchouli، mousse de chêne وال musc blanc، يعني اللي يحبوا les parfums اللي جايين un peu floral fruité، mais في الاخر يقعد la vanille، اللي يحبوا ال vanille وال musc، وهذا من le genre اللي يقعدوا كيما هكاك، يعني à peu près parce que ما تقدروش تشموا يعطوكم la description. كيما هذا ثاني منقصين فيه 78%، يعني يدير غير 6 اورو 50، يعني هي تقريبا c'est 120 130 الف هكاك. bon y a beaucoup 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 le choix هنا بالنسبة les parfums. نعاودو نرجعو نزيدو نشوفو حاجة اخرى. هنا عندك la recherche، par exemple les brosses électriques ولا brosses lissantes، تكتبي لهنا brosse lissante، voilà يخرج لك des choix. سما راح تشرو des produits qui sont de marque avec des prix réduits، هذا هو ce qui est très intéressant. تشوفوا des produits يعني يكونوا 80% moins 50%، 80%، des fois 90%، يعني c'est très très intéressant. انا je vous conseille le site وجربته، سما c'est bon، شريت منه déjà. Quelques produits، قلت نشوف الساعة اذا les produits هادو يلحقوا ولا ما فيش problème. Eh ben normal، شريت quelques produits، c'est bon، لحقوني. الارسل لي وارسل لي، راهم خلاص بعثوهم لي للجزائر مع d'autres produits اللي بربي ان شاء الله راح ندير لكم le haul وتشوفوهم. بالنسبة انا كي راح نحط لكم فيديو هذه، حبيت نحطها لكم في هاد la période باش vous profitez de l'occasion تاع les réductions اللي راهم دايرينهم في la période تاع Saint-Valentin، parce que بالك كنت تفوت la période هذه تاع Saint-Valentin، يعني قادرين ما تلقاوش هاد les réductions ويتبدلوا d'ailleurs les produits. Eh ben عندكم كيما راكم تشوفوا لهنا une brosse lissante ionique، هذه جوكا. عندكم، شوفوا، عندكم اللي تجي فيها هذو les deux هكا. عندكم y a le choix، y a le choix. كاين كيما la marque هذه، كيما les brosses باللي électriques، كانوا حاطين Babyliss، l'essentiel كون نعاود نشوف اذا بقاو Babyliss. كيما هذه، نعطيكم exemple، la marque Beurré. هذه la marque Beurré، c'est une marque reconnue في les produits تاعها. يديروا les produits de massage، les appareils plutôt de massage. هذه c'est une brosse lissante et chauffante à la fois، ناقصين فيها 50%، يعني تسقام لكم تقريبا 400 الف. C'est un très très bon prix. هذه jusqu'à 220 degrés، 220 درجه. ولهنا la brosse اللي lissante، bon، عندكم garantie de 3 ans فيها، une garantie de 3 ans. ولا هنا كيما راكم تشوفوا، هذو les produits لهنا كامل راهم تابعين la marque. عندكم même le pèse، عندكم الميزان تاع la marque Beurré، pardon، c'est une marque reconnue هذه. Voilà، même دايرين la brosse هذه تاع اللي تنحي les points noirs اللي حابين يشروها. Ah non، je pense pas هذه تاع les points noirs. هذه تبان لي، استنى، je vais lire، double action exfoliante et revitalisante. لا لا، هذه c'est من هذاك كيما اللي يخدموا بهم la dermabrasion، كيما اللي يخدموا بهم les esthéticiennes. ايه، تنقص، قال لك pratique et agréable، réduit l'apparition des rides et rendre votre peau remarquablement plus ferme et jeune. يعني تنقص les rides. هذه c'est très très intéressant. انا en général نحب ن partager معكم حوايج قادرين ما تلقاوهمش ailleurs. Je suis sûre باللي بالك هذا jamais سمعتو به le site. كيما انا déjà كي اكتشفتو فرحت بزاف. Bon، j'étais très très contente. Bon، نستناو نشوفو. كانوا خلاص، c'est bon، نحاوها. كانت كاينه لهنا la marque Babyliss، كانوا يبيعوا. علاه نقول لكم à chaque fois يحطوا حوايج جدد، كيما دركا محطين هذيك la marque Beurré اللي هي une marque vraiment reconnue. Voilà، كيما قلت لكم البنات، انا حبيت نعطيكم هذا le site وخليكم le lien في التحت. كي ديروا l'inscription بهذاك le lien راكم حيعطوكم un bon d'achat تاع 5 euros، mais نسيت اذا هذاك le bon d'achat تشريوه لازم في نفس النهار، يعني كنت باللي تفوتوا هذاك النهار ما تقدروش تشرو به. هذه مانيش sûre منها l'information. L'essentiel راكم كي تلقاو le bon تاعكم d'achat هم يكتبوا لكم، تلقاوه هنا. شوفوا le bon d'achat وين تلقاوه، شوفوا le panier اللي هنا الفوق، كي تخيروا قداه ال produit، كيما انا راني مخيرة des produits. Voilà، تكليكيو في السلة تاعكم تاع الشراء. كيما انا، شوفوني، خيرت قدام produit، خيرت une mini brosse séchoir، هذوك les brosses séchoir، خيرت un kit تاع les produits تاع The Balm، خيرت هكا. ماش راح نشريهم، exemple برك، parce que عجبيني. الحسبة راهي 93 اورو، بزاف عليا باش نشريهم. L'essentiel، mais c'est très intéressant parce que شوفوا لهنا واش يكتبوا لكم، جاتني 93 euros au lieu 186 اورو. يعني كون جاو يحسبوا بهم ب le prix original، parce que c'est des produits originaux، كانوا وشوفوا لهنا واش مكتوب، bon d'achat. هذاك ال bon d'achat ثما مكتوب 5 اورو، عندي 5 اورو، بصح هذه 5 اورو واحدة اخرى. هذه كي شريت من عندهم quelques produits زادوا عطاوني un autre bon. يعني c'est très intéressant le site هذا. وزيد لهنا عندكم، زيدوا تحطوا un code. ال code هذا قادرين تحوسوا par internet، في les pages d'internet ولا في جوجل ولا تحوسوا، ولا هما نتوما كي ديروا اول achat يعطوكم لهنا لتحت. تولهوا، انا parce que c'est bon، شريت لهنا en bas، يعطوكم في البلاصة هذه وين مكتوبة aujourd'hui seulement et tout، يعطوكم un bon باش ينقص لكم في les frais de livraison. يقولوا لكم كي تشرو 25 اورو. يعطوكم un code تحطوه لهنا باش les livraisons كي تشرو 25 اورو. تسمى par exemple حطوا في بالكم بلي مثلا حتشرو بقيمة 25 اورو وعندكم 5 اورو تتنحى لكم من l'achat تاعكم، سما راح تسلكوا غير 20 اورو. 20 اورو اللي هي 400 الف. ب 400 الف قادرين تجيبوا حوايج بزاف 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 intéressants. يعني je vous conseille le site هذا. واش راح نقول لكم، par exemple كي نحي انا هذه نعطيكم exemple واش قادرين تجيبوا ب 40 اورو. deux bon 20 اورو pardon، قلت لكم 40 اورو. voilà ايه نحيت الاخرى l'essentiel. هاي par exemple هذيك 22 اورو برك، 22 اورو راح تدو هاد le kit. شوفوا هاد le kit نعطيكم exemple 22 اورو هذا كامل c'est un kit، يعني فيه 4 produits تاع la marque The Balm، غاليين les produits هادو. عندكم bronzer يعني de marque، highlighter اللي connue هذه على بالي بزاف اللي يتبعوا الماكياج على بالهم بها، وعندكم le ricil، le ricil و en plus le quatrième pardon، عندكم 4 produits. Attendez je vais voir لهنا لتحت واش فيها. 4 produits plus la trousse باللي ما مش راسمينو. عندكم هذيك ال poudre bronzante Bahama Mama معروفة بزاف، وعندكم le blush، وعندكم illuminateur، وعندكم ماسكارا. هي ال blush نساو ما حطوش. وهذاك ال Hot Mama la couleur تاعو هايلة le blush هذاك. L'essentiel هذا واش نقول لكم البنات. J'espère باللي الفيديو هذه عجبتكم وفتكم بها. اذا عندكم اي تساؤل ما عليكم غير تخلوه لي كالعادة تحت la vidéo، وبربي ان شاء الله ن répondi عليكم كامل. واستناو الفيديو اللي راح نديرها لكم على le haul، بربي ان شاء الله كيلحقوني les produits. نقول لكم مع السلامة prochaine vidéo ان شاء الله.